أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lesson 28. It has a combination of 4 letters. Read them to the end of page. للطير. Listen again. للطير. تزق. حل الصيد. والرزة. واللنل. قالوا اطيرنا. شجرة الزقوم. محل الصيد هو الرزاق. ليولن الأدبار. إن السمع بالنفس اللوامة. والربانيون أميون. بعض السيارة. عليين. أنا التواب الرحيم. If you want to stop here, أنا التواب الرحيم. مسنا. Listen again. مسنا. زينا السَّ. ليمسن الذين كفروا منهم عذاب. ولقد زينا السماء